عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا لاباس وكامل تكونوا بخير. وصفة اليوم ان شاء الله للعشاء ولا الغداء سهلة وخفيفة، توجد لي وتجي بزاف بزاف بنينة. عندي هنا الدجاج اللي كنت قليته مليح تقريبا نص طياب في القليل من الزيت او الزبدة حتى يتحمر كما راكم تشوفوا. من بعد ضفت بصلة صغيرة كنت رابيتها، نحرك ونخليها تتقلى مع هذاك الدجاج. بالنسبة للتوابل هنا ضفت الفلفل الكحل وكزبر مرحي والكركم، هنا راح يمد طعمه بزاف بزاف بنينه وشابه للمرق تاعنا. نحرك كلش ومن بعد نضيف الملح. بطبيعة الحال بما انه المرق ابيض ما تكتروش بزاف الملح. بعد ما تقلى كلش مع بعضها نضيف كمية تاع الماء، وكي يغلي مليح نضيف الحمص. بطبيعة الحال الحمص هنا يكون منقوع ليلة كاملة وتقدروا تطيبوه حتى نص طياب تاني. نخلط المرق ونغطيه حتى يطيب. هنا راه واجد معنا كما راكم تشوفوا. في الاخير ضفت الثوم اللي راح يغير الطعم ويخليها بزاف بزاف شابه، ونطفي على النار ونخليه جانبا. هنا عندي تاني كمية قليله تاع البطاطا اللي قصيتها بهذا الشكل وقليتها، ونحطها في الصحن التقديم ونضيف المرق تاع الحمص فوقها. من بعد نضيف الدجاج اللي كنت حمرته في شوية تاع الزبدة هكا باش يمدلنا منظر شباب، ونضيف المعدنوس في الاخير. وكما راكم تشوفوا يجي بزاف بنين ويشهي. نتمنى تجربوه وتشاركوني رايكم في التعليقات، وفي امان الله.